السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في قلب القصور العثمانية، حيث الجمال يلتقي بالدهاء والسلطة، سنذهب معا في رحلة ساحرة إلى أعماق التاريخ العثماني، لنستعرض أجمل 10 سلطانات عثمانيات تركنا بصمتهن في السياسة والفن والثقافة. فلنبدأ. في المرتبة العاشرة السلطانة شاه سلطان، هي إحدى الأميرات العثمانيات البارزات، وهي ابنة سليم الأول وشقيقة السلطان سليمان القانوني، وتعد واحدة من الشخصيات النسائية المهمة في الدولة العثمانية. الأميرة الجميلة التي أبهرت الجميع بجمالها الراقي وأسلوبها المميز. شاه سلطان تسمى أيضا بشهرزاد، ولدت عام 1509. كانت شاه سلطان معروفة بجمالها وذكائها، ولعبت دورا مؤثرا في البلاط العثماني، حيث كانت على اتصال دائم بشقيقها السلطان سليمان القانوني. يقال أنها كانت قريبة من والدتها السلطانة عائشة حفصة، وساهمت في إدارة الشؤون الداخلية للعائلة الحاكمة. تزوجت من رجل الدولة البارز لطفي باشا في عهد السلطان سليمان، على الرغم من أن دورها السياسي لم يكن مباشرا كدور السلطانة هيام، إلا أن شاه سلطان كانت شخصية مؤثرة في محيط البلاط. يعتقد أنها استخدمت علاقاتها لمساندة زوجها وتحقيق توازن في القوى داخل الدولة. توفيت شاه سلطان في عام 1572 ودفنت في اسطنبول. تركت خلفها سمعة طيبة كأميرة نبيلة وشخصية قوية في التاريخ العثماني. وفي المرتبة التاسعة بزم عالم سلطان، زوجة السلطان محمود الثاني ووالدة السلطان عبد المجيد الأول. بزم عالم كانت أيقونة للجمال والثقافة، كانت تهتم بتعليم النساء والفنون، مما جعلها رمزا للإلهام. ولدت السلطانة بزم عالم عام 1807. تعتبر واحدة من أبرز وأجمل السلطانات في الدولة العثمانية، وقد عرفت بجمالها وثقافتها وتأثيرها الكبير على الحياة الاجتماعية والسياسية في الإمبراطورية العثمانية. تميزت بزم عالم بحبها للعلم والثقافة وأعمال الخير. لعبت دورا كبيرا في تعزيز نظام التعليم والصحة، حيث أسست العديد من المؤسسات الخيرية مثل المستشفيات والمدارس. يعد مستشفى بزم عالم في اسطنبول الذي لا يزال يعمل حتى اليوم أحد أهم إنجازاتها. كما اشتهرت بزم عالم بحكمتها وذكائها، وكانت شخصية مؤثرة في السياسة العثمانية. توفيت عام 1853. وفي المرتبة الثامنة مهرشاه سلطان، إحدى السلطانات العثمانيات التي تركن بصمة في التاريخ العثماني. عرفت بجمالها وذكائها وشخصيتها الكريمة. كانت زوجة السلطان مصطفى الثالث ووالدة السلطان سليم الثالث، الذي كان أحد السلاطين العثمانيين الإصلاحيين. ولدت عام 1745. كانت معروفة بأعمالها الخيرية ورعايتها للفقراء. اشتهرت مهرشاه سلطان بجمالها الفريد الذي كان يجمع بين الأناقة والرقي. قيل أنها كانت ذات بشرة مشرقة وملامح متناسقة تبرز جاذبيتها، وإلى جانب مظهرها الخارجي كانت تتمتع بشخصية عطوفة ولطيفة، مما أضاف إلى جاذبيتها وسحرها. اسم مهرشاه يعني وجه القمر وملكة الشمس، مما يعكس جمالها الباهر وهيبتها الملكية. لعبت مهرشاه سلطان دورا كبيرا في حياة ابنها السلطان سليم الثالث، حيث كانت داعمة له في فترة حكمه التي شهدت العديد من الإصلاحات المهمة في الدولة العثمانية. عرفت بذكائها السياسي وحكمتها، مما ساعدها على الحفاظ على مكانتها في البلاط العثماني خلال فترة صعبة مليئة بالتحديات. كانت مهرشاه سلطان واحدة من أكثر السلطنات سخاء في الأعمال الخيرية. أنشأت العديد من المؤسسات الخيرية مثل المساجد والمدارس والمستشفيات. من أبرز مشاريعها نافورة مهرشاه سلطان ودار الشفقة في اسطنبول، التي كانت ملجأ للفقراء والمحتاجين. عرفت بطيبتها وتواضعها رغم مكانتها العالية في البلاط العثماني. كانت تحب مساعدة الفقراء ودعم العلماء والفنانين، مما جعلها محبوبة من الشعب. جمالها وأناقتها إلى جانب شخصيتها المؤثرة ودورها الاجتماعي والسياسي جعلوها واحدة من السلطانات التي تميزن في التاريخ العثماني، رغم أنها لم تكن سلطانة والدة لفترة طويلة مقارنة ببعض الأسماء البارزة.
إلا أن تأثيرها في عهد ابنها والإرث الخيري الذي تركته يجعلانها من الشخصيات النسائية المهمة. وتوفيت عام 1805. وفي المرتبة السابعة السلطانة خديجة ابنة السلطان سليم الأول من زوجته عائشة حفصة وأخت السلطان سليمان القانوني. خديجة سلطان واحدة من أشهر الأميرات العثمانيات، كانت شخصية استثنائية في البلاط العثماني، رغم أن جمالها لم يكن الميزة الوحيدة التي ميزتها، إلا أنها كانت تعرف بجاذبيتها ورقتها التي جعلتها محط أنظار الجميع. اشتهرت خديجة سلطان بملامحها الشرقية الجميلة والبشرة النقية، فكانت تمتلك عينين براقتين تضفيان على مظهرها جاذبية ورقيا. ولكن جمالها لم يقتصر على ملامحها، بل انعكس أيضا في أسلوبها الراقي وذوقها في اختيار الملابس والحلية الفاخرة، مما أضفى عليها هالة من السحر والتميز. كما كانت تتمتع بروح لطيفة وشخصية هادئة، بجانب مظهرها الخارجي جعلتها محبوبة من الجميع. وبصفتها أخت السلطان سليمان القانوني، كانت خديجة سلطان قريبة من دائرة السلطة، كما أن زواجها من الوزير الأعظم إبراهيم باشا أحد أعظم رجال الدولة العثمانية عزز مكانتها السياسية والاجتماعية، رغم أن زواجهما شهد تحديات كثيرة. ولدت عام 1496 وتوفيت عام 1538. وفي المرتبة السادسة السلطانة صفية سلطان زوجة السلطان مراد الثالث ووالدة السلطان محمد الثالث، تعد من أجمل السلطانات العثمانيات وأكثرهن تأثيرا في الدولة العثمانية. جمالها اللافت وذكائها السياسي جعلها واحدة من الشخصيات النسائية المحورية في البلاط العثماني، خاصة خلال فترة سلطنة الحريم. كانت صفية سلطان من أصول ألبانية، تميزت بملامح أوروبية ساحرة جمعت بين الأناقة والأنوثة، وعرفت بجمالها اللافت للنظر مع بشرة ناعمة وعينين حادتين مليئتين بالذكاء والحكمة. كانت شخصيتها الجذابة تكمل جمالها الخارجي، وجمالها لم يكن فقط في ملامحها بل في الطريقة التي كانت تتميز بها، مما أضاف لها هالة من الهيبة والرقي. كما أن صفية سلطان لم تعتمد على جمالها فقط، بل كانت تتمتع بذكاء سياسي خارق مكنها من لعب دور كبير في البلاط العثماني، حتى أصبحت واحدة من أكثر السلطانات نفوذا، حيث كانت المستشارة الأولى لزوجها السلطان مراد الثالث، ثم وصية على العرش خلال حكم ابنها السلطان محمد الثالث. عرفت بقدرتها على التعامل مع المؤامرات في القصر، وحافظت على مكانتها رغم المنافسات والصراعات الداخلية. ولدت السلطانة صفية في عام 1550 وتوفيت عام 1619. وفي المرتبة الخامسة السلطانة عائشة حفصة والدة السلطان سليمان القانوني وزوجة السلطان سليم الأول، كانت واحدة من أبرز النساء في التاريخ العثماني وأكثرهن نفوذا خلال فترة حكمها كوالدة السلطان. ورغم أن دورها السياسي والاجتماعي كان طاغيا، إلا أن جمالها وذكائها شكلا جزءا مهما من شخصيتها التي جعلتها محط الأنظار. كانت عائشة حفصة سلطان ذات ملامح أنيقة وجذابة تجمع بين البساطة والهيبة الملكية، واشتهرت ببشرتها النضرة وعيونها التي عكست قوة شخصيتها، مما أضاف لجمالها الخارجي بريقا من الحكمة والثقة. فجمالها كان يكمله هدوءها ورزانتها، وهو ما جعلها شخصية محترمة ومؤثرة في البلاط العثماني. كما كانت تتمتع بذكاء فطري وقوة شخصية جعلتها مؤهلة لتلعب دورا مهما كوالدة السلطان، وهو أعلى منصب يمكن أن تصل إليه امرأة في الدولة العثمانية. كما لعبت دورا رئيسيا في تربية السلطان سليمان القانوني الذي أصبح واحدا من أعظم السلاطين في التاريخ، وكانت أيضا معروفة بحكمتها وقدرتها على إدارة الحريم العثماني والسيطرة على التوازنات داخل القصر. ولدت السلطانة عائشة حفصة عام 1479 وتوفيت عام 1534. وفي المرتبة الرابعة السلطانة نوربانو زوجة السلطان سليم الثاني ووالدة السلطان مراد الثالث، كانت واحدة من أجمل السلطانات وأكثرهن تأثيرا في الدولة العثمانية. جمالها الآسر وذكائها الفائق جعلها رمز الهيبة والجمال في البلاط العثماني. كانت نوربانو من أصول إيطالية،
يقال أنها ولدت باسم سيسيليا في نير بافو. امتازت بملامح أوروبية رائعة، بشرتها الفاتحة وشعرها الطويل وعينيها العميقتين الساحرتين، إلى جانب جمالها الخارجي كانت تتمتع بحضور قوي وكاريزما لا تقاوم، مما جعلها مميزة بين نساء الحريم. لم يكن جمالها فقط هو ما جعلها محبوبة مؤثرة، بل ذكائها ودورها السياسي البارز، فكانت مستشارة مهمة لزوجها السلطان سليم الثاني، حيث ساعدته في اتخاذ قرارات مهمة. وبعد وفاة زوجها أصبحت وصية على العرش خلال فترة حكم ابنها مراد الثالث، وكان لها نفوذ قوي في إدارة شؤون الدولة. ولدت السلطانة نوربانو عام 1525 وتوفيت عام 1583. وفي المرتبة الثالثة السلطانة مهرماه ابنة السلطان سليمان القانوني والسلطانة هيام. كانت واحدة من أجمل وأذكى النساء في التاريخ العثماني، اسمها يعني الشمس والقمر، وهو ما يعكس جمالها الذي كان يقال أنه مزيج من إشراقة الشمس وسحر القمر. كانت تعرف بملامحها الرقيقة والمتناسقة التي تجمع بين جمال والدتها الأوروبي وملامح والدها الشرقية. كانت تتمتع بشعر طويل وبشرة ناعمة، وكان جمالها محط أنظار النبلاء في البلاط العثماني. ولكن لم يكن جمالها خارجيا فقط، بل انعكس أيضا على شخصيتها المميزة وذكائها الذي جعلها محبوبة في القصر وبين أفراد الدولة. ورثت مهرماه دهاء وذكاء والدتها هيام، مما جعلها تلعب دورا سياسيا بارزا خلف الكواليس. كانت شخصية حنونة وقوية في الوقت نفسه، ومعروفة بدعمها لوالدتها في الصراعات السياسية داخل القصر. استخدمت نفوذها ومكانتها لتحقيق التوازن بين القوى المتصارعة في البلاط. تزوجت السلطانة مهرماه من رستم باشا، أحد أقوى وزراء الدولة العثمانية، لكن زواجها كان يحمل أبعاداً سياسية أكثر من كونه عاطفياً، واستمرت في التأثير على والدها السلطان سليمان ومجلس الوزراء، وأصبحت صوتاً مسموعاً في القرارات المهمة. ولدت السلطانة مهرماه عام 1522 وتوفيت عام 1578. وفي المرتبة الثانية السلطانة كسوم سلطان. كانت كسوم سلطان تعد واحدة من أبرز وأجمل النساء في التاريخ العثماني، وهي معروفة بجمالها الخلاب وذكائها السياسي ونفوذها الكبير في الدولة العثمانية. كانت كسوم سلطان زوجة السلطان أحمد الأول، وأم السلطانين مراد الرابع وإبراهيم الأول، وجدة السلطان محمد الرابع. اشتهرت كسوم سلطان بجمالها الأخاذ الذي أثر السلطان أحمد الأول، مما جعلها واحدة من أبرز محظياته، ثم زوجته الشرعية. كانت تعرف بملامحها الجذابة وعينيها الساحرتين وبشرتها النقية، وهو ما جعلها محط إعجاب ليس فقط من في القصر، بل في الإمبراطورية بأكملها. كسوم سلطان لم تكن فقط جميلة، بل كانت ذكية وماهرة في إدارة شؤون الدولة، وأصبحت واحدة من النساء الأكثر تأثيراً في فترة تعرف بسلطنة الحريم، حيث تولت الحكم بشكل غير مباشر كوصية على عرش أبنائها وأحفادها. وعرفت أيضاً بحكمتها ودهائها السياسي، واستطاعت الحفاظ على موقعها في القصر رغم التحديات والمؤامرات التي كانت تحاك داخل البلاط. ولدت السلطانة كسوم في عام 1589. انتهت حياة كسوم سلطان بشكل مأساوي، حيث تم اغتيالها في القصر عام 1651 خلال صراع على السلطة. وفي المرتبة الأولى السلطانة هيام. كانت واحدة من أشهر النساء في التاريخ العثماني وأقواهن. هي زوجة السلطان سليمان القانوني وأم الأمير سليم الثاني الذي أصبح سلطانا فيما بعد. نشأت هيام في أوكرانيا، وكانت تعرف في شبابها باسم روكسلانا، ومن المعروف أنها وقعت في الأسر خلال إحدى الغزوات، ثم أحضرت إلى القصر العثماني كجارية. ولكن سرعان ما لفتت انتباه السلطان سليمان بجمالها وذكائها. تميزت بعلاقتها الوثيقة مع السلطان سليمان، حيث تحولت من مجرد جارية إلى زوجة شرعية، وهو أمر نادر جدا في ذلك العصر بين السلاطين العثمانيين. اشتهرت بذكائها الدبلوماسي، ويعتقد أنها لعبت دورا كبيرا في السياسة العثمانية خلال فترة حكم سليمان بسبب نفوذها الكبير. كانت شخصيتها مسارا للجدل بين المؤرخين، حيث اعتبرها البعض رمزا للقوة النسائية في البلاط العثماني،
بينما انتقدها آخرون واتهموها بالتلاعب وبالمؤامرات داخل القصر، خاصة فيما يتعلق بالتخلص من خصومها مثل الأمير مصطفى ابن سليمان الأكبر. ولدت السلطانة هيام عام 1504 وتوفيت عام 1558.